هذه رسالتي إلى السيد القائد مقتدى الصدر دام ظله. اللهم اغفر لمن اغتابني إن كان محبا للصدرين. الشاعر نائل المظفر، رسالة الغضب. قستهم يا ابو هاشم، قستهم يا ابو هاشم فردا بفرد، ما حد هددك شفت الحكي بجد، وعلى كون الرسايل بيها اسم مكتوب، نقصة من اللغة ولسانها نعد، او نكسر لك خشم كل حرف بي مرفوع، او نجره من القصر ونشده ونمد. ياهو نهددك، ياهو نهددك لو زلمه يرفع ايد، مو بامه وعلي بظهر ادم نرد. شو كنهم نسوا، شو كنهم نسوا من كانوا يزحفون، ويم ذابك سراهم واصل الجد، وكواريك الكراسي، كواريك الكراسي بغمة ايد تميل، وتردهن وننخاك بنصهن تقعد، ونشمع الطاب فضلك يحترق، نشمع الطاب فضلك يحترق، ونشيط براكين وحمم، بس حيلنا الجمد نهد ونلقى صدرك لازم لنا الباب، وصدر بختك كبير منين نتعب، نهد ونلقى صدرك لازم لنا الباب، وصدر بختك كبير منين نتعب، وعلي بن الصدر لو ما بختهم بيك، وعلي بن الصدر لو ما بختهم بيك، وعلي بن الصدر لو ما بختهم بيك، شاسحقوا بزرهم ساعة الشرق، وشارعشت رجلهم كنسة العاقول، وشاسكت السنون لسانها تمرد، وعلي بن الصدر لو ما بختهم بيك، شاسحقوا بزرهم ساعة الشرد، وشارعشت رجلهم كنسة العاقول، وشاسكت السنون لسانها تمرد، وبعدهم حطت ايدك، بعدهم حطت ايدك يا نفوذ ومال، ويا غيرة انشرت للغيرة ما عند، الواو توكله غاب ويبقى ابو الحصين، اسد ما ينقلب من تشبع المعد. ارفع يمنتك، ارفع يمنتك كنك تسلم عود، وعلي ما حد ينزل ايده من خد، الكتب لك هددك اتخيل ايده شلون، نار تراعشت مني هو تعد، رجف خط الرسالة قبالك من الخوف، ما شفت الحبر يم رجلك تبد، على امرك سيدي، على امرك سيدي كل احنا ها شتريد، عليك بدم ابوك الما نشف بعد، صيح لنا بنفس، صيح لنا بنفس موش بصبع مولاي، يطش لحده ويجي الجو الجبل لحد، نهد فز الجثث وقت النفخ بالصور، نحرقها بسعفها، نحرقها بسعفها وقلبك انبرد، نرد وبسع نرد، نرد وبسع نرد قبل ان ترد طرفيك، وحقك والعرش والهدهد نرد، وخل يمشي النمل بالمنطقة الخضراء، اذا يصعد لعلو العين نصعد، غشيم الهدد، غشيم الهددك واستعجل على النار يا شمس العراق. يا شمس العراق يجيسك شحد، نفديك بوطن، نفديك بوطن يا آخر اسماعيل، جاشلنا بوطن يذبح شمس ولد، نفديك بوطن يا آخر اسماعيل، جاشلنا بوطن يذبح شمس ولد. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.